السلام عليكم. ازيكم يا حبايب قلبي، اخباركم عاملين ايه؟ يا رب الكل يكون في افضل حال. حلقه جديده معاكم النهارده، مكملين في سلسله الفيديوهات القصيره اللي وعدنا حضراتكم بيها. هنتكلم النهارده في حلقه جديده عن ايه هو دكتور العصير اللي مش بيصبغ السنان، اللي اشربه براحته ما يعمليش صبغه. عارفين في عصاير كتير بنشربها زي التمر وزي حاجات كتير بتبقى بتعمل صبغات في السنان، بتعوز بعد كده تنضف وتغسل سنانك كويس. مش هتتوقع عصير ايه، يعني حاجه ممكن ما تتخيلهاش جامد. هو عصير البطيخ. طب ليه البطيخ بالذات؟ البطيخ اول حاجه من فوائده ان هو منخفض السعرات الحراريه، سعراته مش عاليه زي المانجا وزي الحاجات التانية، الفاكهات اللي هي سعراتها عاليه جامد. فهو يعتبر من احسن العصاير المفيده جدا، واحنا خاصه ان خلاص يعني على مقربه ان احنا قربنا على فصل الصيف شويه، احنا كده لسه هيبدا فصل الربيع يعني. هو برضو حلو ان هو بيحتوي على نسبه عاليه من الميه. هو بيتميز ان هو عصير حلو ومنعش. حلو لغة عربية، تمام. حلو ومنعش، فبتحس كده وكمان ما فيهوش مواد او الوان قوية زي في بعض العصائر بيبقى ليها الوان قوية، خاصة العصائر الصناعية زي الفروت وزي الحاجات زي كده، بيبقى ساعات ليها صبغات برضو على السنان، مش كله بس انواع معينة يعني. عايز اقول لك ايه تاني، ان هو ما فيهوش حاجات تصبغات جامد في لما تيجي تشربه، وده من اهم مميزاته. وليه كمان درجة حموضة آمنة للبق، مش عالية جدا، يعتبر يعني تخيل أقل 1000 مرة من درجة حموضة الليمون. الليمون والحاجات اللي هي الحمضيات زي عصير البرتقال والحاجات دي كلها ليها درجة حمضية ساعات بتخلي طبقة المينا يعني بتتاكل على حسب الكمية اللي انت بتشربها من العصاير دي، فبتبقى مش منصح بيها على طول، يعني انك تشربها باستمرار عشان بتأثر على طبقة المينا، طبعا هي بتبقى البيضة اللي من قدام دي. انما هو ده درجة الحموضة بتاعته يعتبر كويسة. دي كانت حلقة النهاردة، أشوفكم الحلقة الجاية، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.